عليكم، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحة جيدة. اليوم بغيت نشارك معكم هذا الفيديو ديال كوكلوسيدال للأطفال الرضع. كيتخاد يعني من الزيادة حتى السن، يعني العمر اللي عندهم 8 شهور، ومن بعد كتاخدوا ليهم هما نيت ولكن ديال الدراري الكبار. هاد كوكلوسيدال يعني كانوا مقطوعين ودابا حاليا راهم طلقوا، ولكن فيهم غير الصغار ما فيهمش الكبار، وهما فعالين. يعني شي حاجه اللي هي زوينه بالنسبه للاطفال الرضع، يعني بالنسبه للزكام، السعال، العطيس، لاي حاجه تروح، يعني الاطفال الرضع يعني شي حاجه زوينه بزاف بزاف بزاف. وبالنسبه ليهم يعني اللي فيها الكحبه العامره، بالنسبه اللي عندهم الكحبه العامره كديروا القوي الباس، كديريها مع شويه زيت البلديه، كدهني ليهم الصدر ديالتهم وجناب وفي ظهرهم. وبالنسبه اللي عندهم الكحبه الخاويه يعني كديروا ليهم 2 قويبات، وحده في الصباح وحده في العشيه. ونتمنى الشفاء للجميع ان شاء الله بحول الله. وهاد كوكلوسيدال راه زوينين، يعني سارعوا خذوهم وخليوهم عندكم يعني في الباب ديال الثلاجه، يعني راه فيهم مده الصلاحيه يعني راه طويله، يعني راه ما تخافوش منهم. ونتمنى ان شاء الله الشفاء لجميع الوليدات.